سلام، اهلا وسهلا البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى يا ربي تكونوا كلكم على خير وبخير وفي احسن الاحوال. او قبل ما نبدا الفيديو كنقول لكم عواشر مباركه، والله يدخل عليكم هذا رمضان ان شاء الله بالصحة والسلامة وباللي تمنيتو في خاطركم. ومرحبا بكم معنا في فيديو جديد. الفيديو ديال اليوم كيف ما كتشوفوا مباشرة معكم من بيم باش نشوفوا العروض ديال اليوم الجمعة ان شاء الله. صراحة جايبين بزاف ديال الجديد، خليكم مع الفيديو حتى الاخير باش نشوفوا العروض والتخفيضات اللي دايرة بيم بمناسبة اقتراب الشهر رمضان الكريم. من بين العروض ديال اليوم كاين عندنا هذا ال pack نتاع الطون نتاع الصلصه ديال الطماطم، كيجي بالحر، العلبة كتجي فيها 6 ديال الحبات، والثمن ديال هذا ال pack راه كيبقى ب 40 درهم البنات. وكاين كذلك البنات حتى هذا البريد ديال اتاي هذا، صراحة عجبني ال design ديالو زوين بزاف، وحتى الثمن راه جد مناسب، يعني فيه ثمن اللي مناسب بزاف. بالنسبة للعبار راه قريب فيه لتر، والثمن ديالو كيف ما كتشوفوا راه كيبقى ب 65 درهم. وكاين كذلك حتى هاد الحاملات ديال القران، صراحة الخشب ديالها زوين، وحتى هي راها كبيرة البنات، يعني هذه راه من الحجم الكبير كاع ماشي الحجم الصغارين، والثمن ديالهم كيف ما كتشوفوا راه كيبقاو ب 70 درهم. ومن بين العروض ديال الاسبوع كاين كذلك حتى هاد المقيلات هادو، بالنسبة للعبار ديالهم راه فيهم 24 سنتيم كيف ما كتشوفوا. هادو راهم البنات نتاع inox، يعني acier inoxydable، ما تخافوش عليهم لا يتصداو ولا والو، راهم مضاد يعني للصدى. هادي راه كاين العبار كيف قلت لكم 24 سنتيم، والثمن ديالها كيبقى 130 درهم. كاين كذلك حتى العبار الكبير، وهذا هو الشكل ديالهم. وجابوا كذلك حتى هاد les boîtes هادو نتاع les bijoux اللي كتجمعي فيهم هكا المستلزمات اليومية ديالك البنات، كيجي فيها حتى المراية الصغيرة، صراحة الشكل ديالها زوين، والثمن ديالها راه كيبقى ب 40 درهم. وما تنساوش عافاكم تدعمونا من اللايكات ديالكم وديروا متابعه على القناة باش يبقى يوصلكم دائما الجديد. وجابوا كذلك البنات حتى هاد الترموسات هادو اللي كيجيو على هاد الشكل كيف ما كتشوفوا، هذا هو ال design ديالهم. كاين في هاد اللوين هذا، وباقي كذلك فيهم حتى ال marron، كاين فيهم لقيت فيهم صراحة تقريبا غير جوج لوانات، هذا هو اللوين اللي فيه، والثمن ديال كيف ما كتشوفوا 110 دراهم. وجابوا كذلك الجديد حتى في هاد البلاطويات البنات هادو، تبارك الله عرفتي راه اللي زعما اللي مشى وشاف راه عادي يعرف، تبارك الله ثقالين البنات زوينين، ال qualité ديالهم راه فنه بزاف، يعني الا خديتي راه ما غاديش تندمي عليهم. بالنسبة للثمن ديالهم هادو راه كيبقى 130 درهم. وكاين البنات كذلك تخفيض اللي مهم بزاف في هاد القرعة ديال الزيت، بالنسبة ديال العبار داير فيها 8 لتر، حتى هي دايرين فيها واحد التخفيض اللي مهم. الثمن ديال هاد القرعة نتاع الزيت ديال الراوية كيبقى ب 110 دراهم. وجابوا كذلك الجديد حتى في هذا الطون هذا، هاد العلبات ديال الطون كيجي فيها 3 ديال العلبات لداخل. بالنسبة هذه راه كاين ديال المطيشه اللي كيجي بالصلصه الحارة، وكاين كذلك حتى ديال الزيت، والثمن ديال راه الوحدة كيبقى ب 13 درهم. وجابوا كذلك الجديد حتى هكا في les sauces. بالنسبة لهاد les sauces هادو راه كاين فيهم جوج انواع، كاين هاد الصلصه هذه نتاع الساموراي، وكاين كذلك حتى هاد الشكل الثاني الصلصه algérienne يعني جزائرية، كاين فيهم الحارة وكاين كذلك حتى الحلوة، والثمن ديال الوحدة راه كيبقى ب 19 درهم البنات. وكاين كذلك حتى هاد الصلصه ديال الطماطم نتاع البيتزا نتاع la marque ستار، الصراحة ديال لقيت منها خداو منها تبارك الله الناس بزاف، يعني بقات واحد الكمية اللي قليله. بالنسبة للثمن ديالها راه كيبقى ب 9 دراهم. وكاين الجديد كذلك حتى في هاد العلبة ديال الزبدة نتاع la marque فاميليا، يعني كل علبة راه كتجي فيها 200 غرام، والثمن ديال هاد ال pack كيبقى ب 3 بيهم كيبقى ب 18 درهم. وجابوا كذلك البنات حتى هاد الساشيات هادو اللي كيجيو فيهم 25 غرام ديال ال champignons noirs، الثمن ديالهم راه كيبقى ب 10 دراهم. الصراحة انا كنفضل يعني اللي كيخدم هكا بالاقتصاد، كتخدم من الهري يعني اقتصاديا و quantité كبيرة. وكاين كذلك حتى هذا الفرماج هذا نتاع الذهب الابيض، صراحة هذا انا كنت كناخذ منه بزاف، راه المذاق ديالو زوين البنات بزاف، يعني واخا تاخذوه معليش تندموا عليه. بالنسبة لهذه راه حجم عائلي كيجي فيه 64 حبه، والثمن ب 50 درهم. وجابوا كذلك الجديد البنات حتى في هاد السوبرات ديال الزاج اللي كيجيو هكا على شكل bol، صراحة زوينين بزاف وراهم كبارين تبارك الله، يعني ماشي صغار. بالنسبة هكا للشلاضه ولا حتى les salades كينفعوا بزاف، والثمن ديالهم كيف ما كتشوفوا راه كيبقى ب 45 درهم. وكاين كذلك البنات حتى هاد الحكاكه هادي ديال inox اللي كتجي على هاد الشكل كيف ما كتشوفوا، راه كيجيو فيها تقريبا جوج لوينات هكا ولا 3، وبالنسبة للثمن ديالها راه كيبقى ب 30 درهم. وكاين كذلك البنات حتى هاد الشبيكات اللي كيجيو على شكل منظمات، كنت شاركت معكم تما في الفيديوهات السابقة، تما راه دايرين فيهم واحد التخفيض اللي مهم. هاد الشبيكات اللي كتجي على شكل منظمات هكا كيجيو فيها 3 ديال الايطاجات، كاين في الكحل وكاين كذلك فيها حتى هاد البيض هذا، هادي راه يعني من حجم كبير، الثمن ديالها كيبقى ب 40 درهم. وجابوا كذلك البنات حتى هاد الميكات ديال la poubelle اكرمكم الله، كيجيو فيها 40 حبه هكا، وكل حبه كتهز 30 لتر، يعني راهم كبارين. والثمن ديالهم كيف ما كتشوفوا كيبقى ب 16 درهم. وجابوا كذلك حتى هاد الشبيكات حتى هما كنت شاركت معكم في الفيديوهات السابقة، هادو راه كان جابوهم وتسالاو ودابا ولاو توفروا عندهم. كيجيو هكا شبيكات، جوج شبيكات، كاينه الصغيرة وكاين كذلك حتى الكبيرة، يعني كتنظمي فيهم اي حاجة في الكوزينة ولا حتى في بيت النعاس اللي بغيتي تنظمي فيه مكان الرويحات ولا. والثمن ديالهم 100 درهم. وبالجديد ديال الاسبوع كاين كذلك البنات حتى هاد ال pack ديال الكاسرونات ديال الكرانيت، تبارك الله راه الكاسرونات ثقالين وال qualité ديالهم راه فنه، يعني ماشي من داك الكاسرونات اللي خفافين، صراحة زوينين بزاف. وبالنسبة للمقاسات راه فيهم يعني من الكاسرونه الصغيرة حتى الكاسرونه الكبيرة، راه كتوفر على 5 ديال الكاسرونات. هذا هما الكاسرونات كاينه الكبيرة والمتوسطة، والثمن ديالهم كيف ما كتشوفوا راه 279 درهم. وكاين كذلك الجديد حتى في المقالي، هاد المقيلات هادو ديال الكرانيت اللي كديري فيهم هكا الحرشه ولا البغري وحتى les pancakes، يعني كديري quantité في دقه واحدة، كديري فيها 4 ديال الحبات، صراحة زوينين حتى هما، ماشي من داك المقيلات الخفاف، راه تبارك الله ثقيلة. الثمن ديال هاد المقلات البنات راه كيبقاو 130 درهم. واللي خدا منهم طبيعة الحال خلينا الراي ديالو في التعاليق، يعني واش مزيانين ولا لا. وجابوا كذلك حتى هاد الكريمة ديال الطبخ تاع la marque Gastromix، هذه كانت فيها غير كبيرة، وبالنسبة لهاد الاسبوع راه وفروا فيها حتى هذه الصغيرة. بالنسبة للثمن ديالها راه كيبقى ب 16 درهم. ومتوفر كذلك حتى هذا الموتزاريلا تاع تشيزي تاع la marque Gastromix، حتى هي راه فيها 450 غرام البنات، والثمن ديالها كيبقى 28 درهم. وجابوا كذلك حتى هذا الطون هذا في العلبة الكبيرة، بالنسبة للعبار راه فيها 400 غرام هاد العلبة، طون ديال الزيت، والثمن ديالها راه كيبقى 44 درهم البنات. وكاين كذلك حتى هذا المشروب ديال الرمان، بالنسبة هكا راكم عارفين في رمضان كيتحتاج هكا الرايب في السحور ولا، يعني كيجي زوين كترافقيه مع الرايب ولا مع دانون. بالنسبة للعبار راه في لتر، والثمن 18 درهم. وكاين كذلك عرض خاص في هذا الشامبون هذا نتاع Pantene، هو والبلسم ديالو، يعني الشامبون راه كيجي من الحجم الكبير، الثمن ديالو راه كيف ما كتشوفوا كيبقى ب 86 درهم.